وكا جن جوان إيرو بدري حاضر بويناش بو بيرانينا شهيد بيريتان بيجن إيرو فتيا سالة سال شهيد بيريتان شهيد بوي بيجن شهيد بيريتان جبويكو جن جبن دستي وزورداري خلاص بكي بيجن تكوشنكي بهم هذا مشاندن جبرو كيجي أبجي وكا جن جوان أمي دبيشو با شهيد بيريتان بن اجبرو كيجي إيرو أم دبدري حاضر بوينا اجبوي بيرانينا شهيد بيريتان دا كان شهيد بيريتان ببير بينن وأم شهيد بيريتان تجاري جبيلا نكن اجبركا شهيد بيريتان جي بجن تكوشن كرين عجن آزاديا جن رخصن بوينا جن دخواست اجبرو كيجي إيرو أموي وميناج خارد بينن جبوي ما نمونا كاجبرو كيجي أمجي وكا جن جوان عند بدري حاضر بونا أو أبوي ببيرتينن أما جن هاجي سلفزيون كان بقدر بكر. لا لقد طغى على تتسع مدينة ديرسن بتاريخ عريق حافلا بالانتفاضات على الرغم من أن شعبها عانى الظلم والقمع على يد الدولة التركية الفاشية، إذ انتهج أحفاد العثمانيين سياسة محو وإنكار وإبادة بحقه. حتى الأطفال الرضع لم يسلموا من وحشيتهم، إلى أن شعب ديرسن لم يرضخ ولم يلتزم الصمت، بل ورفع صوت الحرية عاليا في وجه هذه الإبادة. وقد كانت المرأة التي تضحي بروحها في سبيل خلق الحياة هي الريادية في تلك الانتفاضات، وظريفة وبس خير مثال على ذلك، إذ مثلن هوية المرأة الحرة، فهن لم يقبلن بالاستسلام. وقد المجتمع الكردي لقد احتضنت هذه الأرض صرخات مئات النساء المنتفضات، وبكل تأكيد فإن الأرض التي يولد عليها الإنسان يلعب دورا بارزا في تشكيل شخصيته، ويعود أصل المحاربة والمناضلة هو الناس كاراتاش أو بيريتان إلى ديرسن، لكنها ولدت عام 1971 في تونك ونشأت وترعرعت هناك. وفي عام 1989 بدأت الدراسة في كلية العلوم والتجارة قسم اللغة الإنجليزية بجامعة اسطنبول. وقد سألت بيريتان نفسها وهي تدرس في جامعات النظام القمعي: من أنا؟ ولأجل ماذا أعيش؟ كيف يجب أن أعيش؟ وقد قادتها تساؤلاتها هذه إلى درب الحرية المتنورة بأفكار القائد آخو، وجعلتها قائدة ورائدة حقيقية للمرأة الباحثة عن الحرية. واتخذت في نوروز من العام ذاته قرار بدء حياة جديدة تسمى حزب العمال الكردستاني. انضمت بيريتان إلى صفوف الجريلا عام 1990، وفي شهر تشرين الأول عام 1992 تم فرزها إلى شيزان كقائدة فصيلة، حيث انضمت لجبهات القتال بحماس كبير
في سبيل الدفاع عن وطنها وحرية مجتمعها، وأصيبت هناك لأول مرة. وقد شاركت بريتان بأسرار منها في الحرب في باشور كردستان عام 1992 دفاعا عن القيم الإنسانية والوطنية ضد نهج العمالة التي ينتهجها الحزب الديمقراطي الكردستاني. لقد كان ارتباطها بالحرية قويا، بحيث عبرت بهذه الكلمات عن انضمامها لصفوف الحرية، عن تمسكها بتاريخها وأرضها والمناضلات اللواتي سبقنها، قائلة: لو وقعت في يوم من الأيام في الحصار وأصبحت في حالة صعبة فسأرمي بنفسي من أعلى الصخور كنساء درسم ولن أستسلم. وفعلا جسدت بريتان من خلال حديثها وعمليتها روح الوحدة في الفكر والذكر والعملية. لقد قاتلت بريتان عام 1992 في الجبهات الأمامية في باشور كردستان حتى الرصاص الأخير ضد الدولة التركية وعمالة الحزب الديمقراطي الكردستاني الذي فرض نهج الاستسلام والخنوع. وقد دعتها قوات الحزب الديمقراطي الكردستاني: تعالي واستسلمي، لن نفعل لك شيئا. لكنها لم تستسلم أبدا، إذ قامت بعد نفاذ الرصاص وهي محاصرة بضرب سلاحها بالصخور لتدميرها كي لا يقع بيد العدو، وكسرتها ثم ألقت بنفسها من أعلى الصخور كنساء درسم ورفرفت بجناحيها نحو الحرية، وأصبحت بموقفها النبيل رمزا للمرأة الكردية الشجاعة. لقد تركت بريتان بموقفها وعملياتها بصمتها على التاريخ النضالي للمرأة. لقد أصبحت تمثل نهج المقاومة ضد خيانة الحزب الديمقراطي الكردستاني ونظام الهيمنة الدولية. عقب استشهاد بريتان قيم القائد آبو عمليتها مقدما هذه التوجيهات لجميع النساء: لقد كانت هناك فتاة تدعى بريتان من قرية بالقرب من كوشان كتبت إلي رسالة. كانت فتاة عميقة تتمتع بقوة فكرية. لقد دعاها البشمركة وقالوا لها: استسلمي، لن نفعل لك شيئا، لن نسلمك لتركيا ولن نقوم بتعذيبك. لكنها لم تستسلم للعصبية القومية الرجعية. لم تقبل بريتان الاستسلام، لذا ألقت بنفسها من أعلى الصخور. إن هذا ليس انتحارا بل عملية. إن هذا الموقف يمثل نهج الحرية الذي أتخذه أساسا لي والدفاع عن كرامة حريتها. مسؤولية تقع على عاتقنا. هذا هو مبدئي. ما فعلته بريتان شرف ومقاومة عظيمة للمرأة. إن نهج بريتان أسلوب بالنسبة لنا ووصية لنا. يأتم ظهر الاستسلام والخيانة في موقف بريتان. إنه موقف نبيل يعرف عن التمسك بالشرف الوطني، وبالفعل تم الإعلان عن وحدات الحماية الذاتية للمرأة بعد عام من استشهادها. لذا تعتبر بريتان رائدة لوحدات المرأة. علينا ألا ننسى أن وحدات الحماية الذاتية للمرأة ليست فقط وحدات عسكرية، وإنها تمثل القوة الأساسية لبناء شخصية المرأة وهويتها. مع إصرار القائد آبو على بناء مجتمع ديمقراطي ذو إرادة والذي يمر الطريق إليه بوحدات المرأة، فتم في الأول من تشرين الثاني عام 1993 اتخاذ خطوات عملية نحو بناء وحدات المرأة. وقد أجاب القائد آبو على سؤالي: ما الذي يعنيه وحدات المرأة ولماذا تعتبر ضرورية؟ مؤكدا: يعتبر ضروريا لأن وحدات المرأة يعد مرادفا ملازما للمساواة والحرية على كافة المستويات. إن وحدات المرأة أساس تطوير المساواة وحرية المجتمع. إن إرادة امرأة استعادت ذاتها، فعليها أن تفهم أنها تحتاج إلى التنظيم أكثر من الرجل. عليها أن تتحرك
تتحرك برغبة كبيرة بطموح ووعي مسؤول خلال أنشطتها في التنظيم والحماية. بإمكان المرأة وحدها تحقيق هذا، لأن الرجل يخشى أن تدمر المرأة هيمنته، إنه يخشى قوة المرأة. إن وحدات المرأة هي انتقاد قوي لمنطق الجيش الذي تطور عبر التاريخ ويتميز بطابع بديل لقد طغى على الجيوش ذات الطابع الذكوري القمع والهيمنة والعنف. وبهذا المعنى فإن وحدات المرأة تتميز بسمة إبداعية أكثر من كونها مدمرة، ويشتمل مصدر إبداعاتها على المساواة والسلام والعدالة، وهي تتميز من هذه الناحية بخاصية وحدات تطالب بالحرية. إيرو أوكاجنة دوان الشنغالم بتوخانا شهيد فيجن حاضر بونا ما شهيد بيريتان لبير آني شهيد بيريتان يعني وكا أم بيجن يعني كوي كدك برمازندا يعني الهرجيب يعني راسنا هاد بالشنغالي لما يعني وكا ما ديماني ويدير يعني إنسان جيب بر باندور دبون لما خو زناري جاكا خوش كينا دانا كبي دستي دجمندا يعني وك جنيز دي وك جوان الشنغالي يعني أم بيجن حياة يعني حياة داوية هم بيش وبا شهيد بيريتان بن يعني خوا يعني جلش جوان اليزدين هذا خو كريه شهيد بيريتان خوان هو بيريتان كمان شهيد بو أو قنديل بو وين هذا خو كربو شهيد بيريتان حياة أم بيجنجي يعني حياة أستكيجي ملتيزدي يعني بيش وبا شهيد بيريتانا ما راس يعني شنقال لنا ما بس ما إنسان خدي تكوشيناوي خدي رخصناوي يعني إنسان اللي ما يزدك ديماني برباندور دبو إلى وكاجنة جوان شنقال ما جي شهيد بيريتان بيراني. بله ایران دویداری حاضر بون اما کجن جوان ام دویداری حاضر بون جبوی بیرانی نا شهید بریتان اما وکجن جوان مثلا چاوا شهید بریتان ببیر بنن یا جام دکدا وی خودی در کون ایرو ام وکجن جوان اشنگالی ام دویداری حاضر بون ام بجن افکتا 30 سال دا شهید بریتان گشتی آسا شهادت اجبارو کیجی ام جی دویداری حاضر بون دا که ام شهید بریتان ببیر بینن اجبار که شهید بریتان پیشنگ بو جبوی بجن بتواهی جنان تایبتی جن جوان اشنگالی ام بجن چا شهید بریتان خود زنار ده هاوید و نهلا بکوی دست دشمن ده دما فرماد بسر جواکا ازدی دهاتی بدهان به هزاران جن جوان بجنواجي خود الزنارة وركر وقوتن بلا ام بمرن وام نكفنا دست داعش ده افجي ام بجن اوجي ام مثلا بجن بالبريا شهيد بيريتان دچون جبروي كيجي دو خود الزنارة وركرن ونهلا بكفن دست دشمن ده امجي امي دبريا وان بن وامي بجن تكوشينان بردان بغن حتى نكيجي ام طولان هلمين